يعني عن جد قطعهم كلها بتجنن. انا احترت باللون، بس انا عبالي شيء هيك يكون فيه فصوص وكمان حرير. Wow، طولي جمالها المخورة عريسية وتفاصيلها بتشق القلب. والله احترت بالألوان والستايلات تبع المخور. شوفوا الجمال، وهذه الكشخة اللي ما حد يمل منها. بصراحة كل مخور هون بيقول عندي الزود. كان خاطري بعباية سودا، في أجمل؟ ولا أنتم من محبين العبايات الملونة؟ الحلو عندهم إنه عندهم تشكيلة بتجنن من العبايات والدريسات اللي تحت العبايات كتيرة ومتنوعة. شو رأيكم بهدول ال two piece؟ عجبوني كتير، عمليات ولمحبين السفر كمان رح يحبوهم. والأحلى إنه في كذا style وألوان كتير، صراحة احترت. أوف، وكمان عندهم شغلات للأطفال والأولاد، تشكيلة بتجنن. يا خليني أشوف. لحظة، شو هالريحة الحلوة؟ دخون. اوف، 35 درهم. واخيرا خلصت shopping، تسوقت كل شيء عبالي فيه من عند الفن الاماراتي. احلى شيء انه عروضهم موجوده بكل فروعهم من 25 ل 75%، بس اليوم انا حصرا بفرعهم بالقوز يلي هو بتحسوه بال center، قريب على كل شيء، downtown، ال Dragon Mart، كل مناطق دبي هو بالنص. 100 اهلا وسهلا.